الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان والدين، والصلاة والسلام على من بعث نبيا وآدم بين الماء والطين، وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الناس، إن من أعظم نعم الله علينا أن هدانا للإيمان، فله الحمد وله الثناء. فيا المسلمون، ما هي الطريقة التي لنحافظ بها على هذا الإيمان، وبالخصوص في هذا الزمن الظالم أهله؟ كيف نحافظ على الإيمان؟ وكيف نربي شجرة الإيمان؟ وكيف نحافظ على هذا سرح الإيمان؟ إن الطريق إلى هذا المقام ليس باليسير، بل هو يحتاج إلى مجاهدة النفس الشاقة، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وأمامي هنا 5 طرق أحسب من آكد الطرق في المحافظة على شجرة الإيمان، راسخة قوية في قلوب مثمرة الأغصان مخضرة الأوراق. إن ذلك بأسباب. أولها إخوتي في الله المحافظة على الفرائض، وأعظمها الصلاة. قال الله تعالى: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وقال الله تعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. ولذلك قال عليه الصلاة والسلام فيما صح عنه: بين المسلم والكافر ترك الصلاة. يا حملة الإيمان في بلاد الطغيان، ثانيها اليقظة الدائمة والتوبة المستمرة. أوجب الله تعالى واجبات وحرم محرمات، والواجب على المؤمن حيال هذه الواجبات والمحرمات أن يجاهد نفسه في الاتيان بالواجبات. الحاجة ماسة إلى افتقار إلى الله عز وجل، دائم يجعل المرء لا ينطلق في أي ميدان من الميادين إلا بعد استهلام البركة والتوفيق من الله عز وجل. ثالثها الإكثار من النوافل، أن تكون عبدا لله وليست العبودية. إنما الإيمان صلاة ونافلة، سجود وتسبيح، دعاء وبكاء، وتوجه وتوسل إلى الحي القيوم. وعند إمام المسلم من حديث ثوبان رضي الله تعالى عنه: فإنك لن تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة. رابعها الممارسة دعوة من الله عز وجل، ميدان رهب لزيادة الإيمان وبلوغ المراتب عند الله عز وجل، بل إنه من أعظمها ما يدعو الإنسان إلى الثبات على هذا الدين وعدم التفريط فيه. خامسها التفكير في آلاء الله الكونية والشرعية، فكل شيء يدلك على الله. قال الله تعالى: أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت، فذكر إنما أنت مذكر. إن مما يربي الإيمان ومراقبة الواحد الديان واستظهار عظمة الله والخوف منه التفكر في آياته. هذه 5 طرق في المحافظة على الدوام، ليست هي كل طرق بل بعضها. أسأل الله تعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى.